راديو 6 تونس، الراديو اللي يسمعك. صحتك أبجل، صحتك أبجل. صباح الخير الناس الكل في صحتك أبجل مع الأسعد في النصائح الطبية والغذائية. في حياتنا العادية بعد الفطور بالضبط فما شكون يخير يشرب كويس تاي وفما اللي ياكل الغلة، لكن المنصوح به هو نبعدوا على العادات هذه، وينصحونا برشا أطباء باش ما ناكلوش بعد الفطور مباشرة ونخليو المعدة ترتاح، كيما ماكلة الغلة على خاطر تنفخ الكرش بالهواء وتتسبب لك في وجايع قوية، لذا ما ناكلوا الغلة إلا بعد سويعة ولا سويعتين. كيف كيف نحاولوا ما نشربوش التاي على خاطر فيه بعض المواد اللي تمص كل المنافع الغذائية اللي كليناها. ان شاء الله نصيحتنا وصلتكم، نتمنى لكم صحة جيدة الناس الكل. صحتك أبجل، صحتك أبجل.